بغيت غير نعرف شتي الحولي اش مازال جالس كدير؟ اجي تشوف معايا شنو كاين. هذا الخير تبارك الله، الله يبارك، الزبدة بلديه والعسل حره وهاد ما شاء الله. ما شاء الله. عندهم البنات هاد العسيله حره، دائما كناخذها من عندهم. بسم الله. تبارك الله، عندهم يعطيكم الخير. عسيله غزاله. تبارك الله. دابا اش قال لهم؟ قال له صوبتي معايا في الحولي غنشرب اتاي، ما صوبتيش معايا في الحولي غنشرب اتاي. المهم شرب اتاي، شرب اتاي. اجي هنا ياسين، اجي. زيد ياسين، زيد اخويا زيد. دابا ياسين هو مول الحواله، ما بغاش يصوب معنا في الحولي، نشوك دابا في التيك توك. ولكن تبارك الله، ما شاء الله ما شاء لا، الله. ملي كيكون الحولي déjà نقي كناخذوا عندهم والعلف الحولي. نقي، هذا هو عندهم المهم. الحواله غزالين، عندهم النقا، ما كتشموش. كتدخلوا الكوري ما كتشموش كاع الريحة ديال الحولي. هنا كتعرفي بان الحولي نقي. وتبارك الله كيعطيوهم العلف ما شاء الله، وحتى اللحم ديالهم فاش كنذبحوا لذيذ والله. زعما الصراحة الله، هذه شهادة حق كنقولها زعما في الغيبيه، راه الحولي راه كيتشرى بالفلوس، ولكن هذه شهادة حق.